أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا حليم يا كريم والله واسع عليم. يا حنان يا منان والله واسع عليم. يا قادر يا مقتدر والله واسع عليم. يا جبار يا متكبر والله واسع عليم. يا وكيل يا كفيل والله واسع عليم. يا هادي يا بادي والله واسع عليم. يا ظاهر يا باطن والله واسع عليم. يا حكيم يا قديم والله واسع عليم. يا قاضي يا عادل والله واسع عليم. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميانا. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعله في أيدي الناس. هو الله الذي لا إله إلا هو. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآل محمد. اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ
يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة حسبنا الله ونعم الوكيل